اهلا بيكم مع ثالث حلقات مبادئ جرافيك ديزاين، واشوفكم بعد الانترو. بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم جمال سالم من جي سالم ديزاين، والنهارده ثالث حلقه من حلقات مبادئ تصميم الجرافيك. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن التركيب والتوازن او الكومبوزيشن والبالانس. هنتكلم عن دول بالتفصيل، بس قبل ان شاء الله ما ادخل الموضوع دوت حابب اتكلم عن حاجه برضو لها علاقه بالموضوع. الحاجه دي اسمها رول اوف ثيرد او قاعده الاثلاث. دي الترجمه بتاعتها مش عارف صح ولا غلط، ولكن انا هحاول اشرحها بحيث ان يمكن توضح الفكره اكتر. يعني رول اوف ثيرد دي او قاعده الاثلاث دي مش حاجه جديده، يعني حاجه موجوده من زمان جدا. كان بيستخدمها البينترز او اللي هم الرسامين في رسوماتهم. يعني كان في البدايه بيعملوا الرسومات بتاعتهم، السبجكت او المين فوكس بتاعهم كان بيكون في نص الصوره، اذا كان بورتريت او لاندسكيب. طبعا البورتريت بيكون كده واللاندسكيب كده. اذا كان بورتريت او لاندسكيب كان السبجكت دايما بيكون في النص، ولكن بعد فتره اكتشفوا ان مفيش، اما الموضوع ده بيتم بالطريقه دي مفيش دايناميك مع الشخص اللي بيشوف الارت وورك او الرسومات بتاعتهم. ففكروا في حاجه اسمها رول اوف ثيرد او قاعده الاثلاث. القاعده دي عباره عن ايه؟ ان هو مثلا كانوا بيعملوا الرسومات بتاعتهم، فبداوا يركزوا ان هم ينقلوا السبجكت المين فوكس بتاعهم من نص الصفحه يخلوه على جنب من جوانب الصفحه. ففي عندنا مثلا الرول اوف ثيرد ده عباره عن ايه؟ 9 مربعات او 9 مستطيلات بنفس الحجم وموجودين. فبتلاقي مثلا، يعني انا مثلا دلوقتي انا في جنب الشاشه، انا مثلا دلوقتي انا موجود على الكاميرا، بدل ما انا في النص انا في جنب دلوقتي. فتخيل كده معايا في عندي 9 مستطيلات، فانا aligned، انا محاذاه مع واحد من الاعمده دول. فبيدي مساحه للشخص المتلقي ان هو يشوف حاجات تانية في السكرين، ما يبقاش بس بتبقى ممله. يعني لما يكون الحاجه في نص الشاشه بتبقى ممله للمتلقي او للمشاهد. فارجع تاني، بيكون عندنا الرول اوف ثيرد. لو انا مثلا كمثال حي دلوقتي انا موجود على جنب من الكاميرا، فاصبح في مساحه هنا للعين بحيث ان هي تشوف خلفيه. تمام. فاصبح اللي كنت بتكلم عن اللي هم الرسامين دول بدأوا يعملوا الموضوع بحيث ان هم ينقلوا الرسومات او السبجكت بتاعهم، المين فوكس بتاعهم، الحاجه الاساسيه اللي بيرسموها، اذا كان شخص او شجره او اي حاجه ايا كانت، بيخلوها في جنب على مكان من الاماكن اللي احنا وضحناهم دول، زي الامثله اللي احنا بنشوفها دلوقتي دي. تمام. فانا هنبص مثلا على امثله تانية دلوقتي خاصه بالتصوير. يعني دي كانت صوره، مثلا الصوره متاخده، الشخص اللي خد الصوره استخدم رول اوف ثيرد او قاعده الاثلاث بحيث ان هو الفوكس او التركيز في الصوره اللي هو نقطه دروب، يعني ده تقريبا لبن او حاجه. فالنقطه دي اللي هي فوق على اليمين دي نقطه التركيز بتاعتها. مثال تاني، مثلا دي صوره حيطه وفي عليها لامب او لمبه موجوده، فاصبح التركيز موجود عندك في النقطه اللي في الشمال. فكل الفكره ان هي بتعطي شكل جمالي، يعني بتبين ان انت شغلك بروفيشنال، شغل محترف، ما يبقاش شغل ممل. فعندنا مثال تاني لاندسكيب. هنا مثلا الشخص دوت في مساحه فاضيه كبيره جدا، فالمصور اختار ان هو يحط السبجكت بتاعه او الشخص اللي في الصوره عنده في جزء صغير من الصوره، فاداك مساحه كبيره جدا بحيث ان انت للعين هي تبدا تتجول، يعني تبص بقيه الصوره ومريحه للعين كمان، حاجه كويسه. فاذا كنت انت مصور فوتوغرافي، لو انت مصور او مصمم او اي حد شغال في المجال او مجال الكرييتيف او حتى فيديوغرافر لو بتعمل فيديوهات وكده، خلي دايما في دماغك موضوع الرول اوف ثيرد ده. انا حبيت اتكلم عنها بسرعه لان برضو لها علاقه بالتصميم. يعني مثلا لو ارجع تاني مثلا لاول الموضوع اللي هو التايتل اللي انا عملته، مثلا تخيل مثلا كده مثلا قاعده الاثلاث او رول اوف ثيرد، فانا اخترت زي ما احنا شايفين هنا كده اعمل الاين للهيدلاين بتاعي على واحد من الخطوط دول، والجزء الثاني سيبته فاضي، بس مش فاضي خالص، عملت تستخدم الاشكال تعمل اي شكل جمالي على الجزء الفاضي بحيث ما يبقاش التصميم فاضي خالص، يبقى في موضوع بالانس او توازن يعني. فنرجع لموضوع التركيب او الكومبوزيشن. عشان تعمل تركيب او كومبوزيشن، طبعا التركيب والكومبوزيشن بيتم
في حاجات كتير جدا بيتم في تصميم الجرافيك. بيتم لما تعمل كومبوزيشن او تركيب لصوره. شفت انت الصور المتركبه اللي هو معمول لها مانيبيوليشن او دمج، فلازم يبقى عندك خلفيه عن التركيب، هتركب ازاي، او في انواع التركيب ايه، او انواع التوازن اللي موجود ايه. فكنت اصلا يعني قبل ما اتكلم عن التركيب في حاجه اسمها التوازن او بالانس. البالانس ده في منه نوعين. في نوع اللي هو symmetrical and asymmetrical، او توازن متشابه وغير متشابه. فاذا دخلنا كده وبصينا مثلا على التوازن المتشابه، زي ما احنا شايفين هنا دايرتين نفس الشكل ونفس الحجم، فده تخيل ان ده تصميم متوازن. يعني ده في اللي اوت زي ما احنا شايفين التصميم بتاعنا دايرتين نفس الحجم facing each other، يعني في وش بعض. فدوت تصميم symmetrical او متشابه، توازن متشابه. مثال اخر او مثال تاني عندنا هنا برضو مثال تصميم او التوازن المتشابه. عندنا في خط في النص، والاليمنتس الموجوده على اليمين نفس الاليمنتس الموجوده على الشمال، الحاجات الموجوده هنا نفس الحاجات الموجوده هنا. فدوت ستاندرد، يعني اللي هو very basic layout، يعني مبسط خالص، تصميم مبسط. يبقى الحاجه اللي موجوده هنا عكسها الناحيه الثانيه، مش شرط بنفس الترتيب ولكن بيكون بنفس الفكره. هناخد مثال تاني. المثال دوت هنا مثلا مثال توازن غير متشابه او asymmetrical. ليه؟ عندنا في دايره وعندنا في مستطيلين جنب بعض، الوزن بتاعهم تقريبا نفس الوزن ولكن مش متشابهين. فالفكره هنا تخيل ان ده تصميم مرتب وكل حاجه، ولكن التوازن هنا توازن مش متشابه ولكن في توازن. تخيل احنا شلنا المستطيلين اللي في الجنب دول، بقى في دايره بس، اصبح ان في، او حطينا مثلا مستطيل واحد، اصبح ان عندك التصميم غير متوازن، يعني مفيش توازن في التصميم. فلو خدنا مثال تاني هنا مثلا، تخيل ان دوت صفحه في مجله او بروشور او اعلان او اي حاجه. تمام. طبعا مثال التصميم اللي عندنا هنا دوت تصميم متماثل او symmetrical. زي ما احنا شايفين عندنا الجزء اللي فوق تقريبا نفس وزن الجزء اللي تحت. مرة تانية مش شرط ان يكون الحاجة مقابلة بعضها، يعني مش شرط ان يكون الدايرتين قصاد بعض، او التكست او الكتابة او النصوص قدام بعض او فوق بعض. مش شرط، ده مش شرط. الفكرة هنا ان يكون الاليمنت او الاشياء اللي موجودة على الصفحة قدامك متماثلة او غير متماثلة. يعني هل الحاجات دي نفس الوزن ولا مش نفس الوزن؟ هي نفس الوزن. انا عندي دايرة ودايرة، وعندي هيدلاين عنوان وعنوان وتكست وتكست. تمام. نيجي لمثال تاني اللي هو asymmetrical او غير متماثل. طبعا في توازن، اللي اوت هنا او التصميم مرتب شكله كويس، ولكن غير متوازن. هل ده مزعج للعين؟ لا ولا حاجه، مش مزعج ولا حاجه. فعندنا مثلا هنا زي ما احنا شايفين، في تخيل ان الصفحه مقسومه نصين على 45 degrees 45. الجزء اللي تحت اللي هو البيربل الغامق او البنفسجي الغامق، والجزء اللي فوق البنفسجي فاتح. تمام. فاحنا استخدمنا اللي هو asymmetrical. عندك الحاجات اللي موجوده على اليمين او فوق مش نفس حجم الموجوده تحت. فعندك هنا فوق في دايره، في نصوص، تحت منها في مربعات، في عنوان صغير، وعلى الشمال في اللي هو غير متماثل، ده عنوان كبير. تصميم مرتب شكله كويس، ولكن النوع بتاع التصميم دوت او نوع اللي اوت دوت نوع غير متماثل asymmetrical. اتمنى يكون الفكره واضحه. اخش على مثال تاني. مثلا دايما بيستخدموا موضوع السيمتريكال والاسيمتريكال دوت اكتر حاجه بيكون في المجلات او في الدعايه والاعلان، وحتى في بعض تركيب الصور او في الصور. فده مثلا خلينا زي ما كنت بقول، تخيل ان دوت مثلا صفحتين في مجله، يعني فاتح مجله ودول صفحتين. هل التصميم دوت symmetrical ولا asymmetrical، يعني متوازن ولا متشابه ولا غير متشابه؟ طبعا التوازن هنا توازن متشابه. حتى اذا كان، خلينا نتخيل ان المربعين اللي على الشمال دول اللي هم البيربل الفاتح دوت او البنفسجي الفاتح صورتين مثلا، وفي كتابه جنبهم على الشمال، والجزء اللي على اليمين مجموعه من النصوص وصوره صغيره. حتى مع كل الموضوع دوت ستيل لسه التصميم هنا او التوازن هنا توازن متماثل، لان نفس الوزن هنا هو نفس الوزن هنا. اتمنى ان تكون واضحه. مثال تاني للاسيمتريكال او غير متوازن كمان، خلينا نتخيل ان دي مجله. عندك على الشمال المربع دوت صوره كبيره وعليها هيدلاين، عليها عنوان، والجزء اللي على اليمين فيه هيدلاين عنوان كبير ومجموعه من النصوص وصوره صغيره. تمام.
طبعا هنا في توازن ولكن غير متماثل asymmetrical. اتمنى يكون الموضوع واضح. فانا حبيت اتكلم عن الموضوع ده، بس الموضوع ده بسرعه، لان موضوع اللي اوت او موضوع التصميم، اذا كنت انت مصمم جرافيك او مصور فوتوغرافي او حتى فيديوغرافر زي ما كنت بقول، تخلي دايما في دماغك موضوع الرولز دي اللي هي القواعد دي. لو انت مصور، لو انت حد بتاع فيديوهات وبيعمل فيديو كده، تخلي دايما في بالك موضوع الرول اوف ثيرد، لان دوت بيكون مهم جدا للناس دي، بيستخدموها في الافلام في الفيديوهات الحاجات دي. فتخلي دايما تركيزك على، او تبقى عندك النولج او المعرفه انت بتعمل ايه. يعني مثلا لو خلينا نقول مثلا انت كمصور او ديزاينر عاوز تعمل كروب لايمج، عاوز تقص الصوره دي كبيره جدا، عاوز تقصها مقاس معين يعني. فوانت بتقص الصوره تحاول تخلي في دماغك او تركز في موضوع الرول اوف ثيرد او قاعده الاسلاس. تحاول تخلي السبجكت او الحاجه اللي انت المين فوكس عندك، اذا كان ده مثلا شخص او شجره او عصفوره او حيوان او اي حاجه، بتختار حاجه نقطه من الاربع نقط دول تركز السبجكت بتاعك عليها، او تخليه الاين، يعني تخليه بمحاذاه واحده من الخطوط اللي موجوده دي مع التقاطع او مع الخط نفسه. ده بيديك شكل جمالي للصوره بتاعتك وبيخلي الحاجه شكلها احترافي. تمام. فبالنسبه للمصممين الجرافيك، وانت بتصمم التصميم بتاعك كمان بتخلي النولج دي موجوده او المعرفه دي موجوده عندك. لما تيجي تعمل تصميم تركز، او تشوف انت مثلا هتمشي هتاخد التصميم بتاعك دوت فين يعني. تمام. وحاجه مهمه جدا قبل ما تبدا تصميم، المفروض انك تعمل سكتش، لازم تعمل رسم للتصميم بتاعك. كان في حد سأل السؤال دوت، كان اسامه، اعتقد اسامه كان بيقول ايه افضل، يعني هل ان انا اعمل سكتش او اعمل رسم للتصميم بتاعي الاول، ولا انزل على البرنامج على طول وابدا اصمم؟ لا، يفضل طبعا ان انت تعمل سكتش. حتى لو ما كنتش بتعرف ترسم مش مشكله، طلع كل الافكار اللي في دماغك الاول على ورقه بيضاء بسرعه كده، حتى شخبطه يعني، طلع الافكار كلها. عندك مثلا لي اوت في دماغك معين، ابدا هات الورقه عندك، وانا مثلا عندي 3 4 افكار، حط كل الافكار دي على ورقه، وما تبدا تشتغل هيسهل معاك الموضوع، تبقى عارف انت بادئ منين وهتنهي فين. حتى كمان احيانا بيكون عندك فكرتين 3، اما تحطهم على ورقه قدامك تعمل لهم سكتش او رسم، فبتبدا تقول ايه، لا الفكره دي مش عجباني قوي او دي مش عجباني قوي، فبتسهل معاك او بتاثر الوقت بتاعك. اذا ما كانش عندك افكار، طبعا بتحتاج حاجه اسمها تغذيه بصريه، اللي هو بتخش على اي مواقع او حاجه زي البيهانس مثلا، اللي عارف بيهانس، او اي موقع فيه تصاميم وحاجات من دي. بتخش على الموقع تبدا تتصفح، تشوف التصميمات، تشوف حاجه خاصه باللي انت هتعمله يعني، ايا كان ده الشيء. هتعمل غلاف كتاب، هتعمل تصميم، هتعمل اعلان، هتعمل كذا كذا كذا، ايا كان الغرض. بتحاول تشوف على حاجات مشابهه، تصميمات مشابهه او اشياء مشابهه للحاجات اللي هتعملها، وبتبدا ان انت تشوف مثلا تغذي بصرك يعني، ده مثلا ده شكله كويس، ده كويس، ولكن خلي في اعتبارك حاجه واحده وانت بتشوف التصاميم الثانيه، ما تحاولش انك تقلد نفس التصميم بالظبط. ده شيء مش كويس حتى ليك انت كمصمم. لازم تكون كرييتيف، يعني اعمل يور اون، يعني ديزاين يور اون، يعني اعمل حاجه خاصه بيك انت. روح غذي بصرك واتفرج وشوف الحاجات كتير، ولكن في النهايه اعمل حاجه خاصه بيك تقدر تنسبها لنفسك، لان ما ينفعش انك تاخد تصميم بتاع حد يكون تعب عليه او كده وتصممه وتبدا تغير الوان وحاجات وتنسبه لنفسك، الا اذا كنت بتعمل حاجه just for fun. يعني لو حاجه مثلا مش هتبيعها، اقصد يعني حاجه كده كهوايه، ده مش مشكله، يعني انت تعمل حاجه وخلاص ما بتشتغل عليها فلوس. ولكن اذا كنت هتشتغل مع عميل وهتعمل تصميم، سواء كان تصميم ده لوجو او اي حاجه، اذا كنت هتعمل تغذيه بصريه، ابدا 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 مستحيل انك تاخد شغل حد وتنسبه لنفسك، لان ده مش كويس يعني. حتى في بعض الاحيان بيبقى فيه ليجال ايشيو، يعني في مشاكل قانونيه يعني، فانت مش عاوز تبقى في الموضوع ده. فمره ثانيه مهم جدا انك تعمل سكتش للافكار اللي عندك. مفيش افكار، اعمل تغذيه بصريه وبرضه اعمل سكتش، لان السكتش دوت بيساعد. ولو انت مش من، يعني انا مش من الناس الرسامين، يعني انا مش رسام ولا حاجه، ولكن بستخدم السكتش. عندي سكتش بوك، فعندي افكار، بنزل كل افكاري في السكتش بوك عندي، واقعد اتصفح واشوف الفكره دي كويسه، الفكره دي مش كويسه، وابدا من هنا من الموضوع دوت. اتمنى يكون الفيديو عجب حضراتكم، مش هطول اكتر من كده.
لو عجبك الفيديو بليز اعمل لايك تحت في الفيديو وشير، خلي رنا يستفيد. ومتشكر جدا لدعمكم. وان شاء الله في حلقه كمان فاضله في مبادئ جرافيك ديزاين، وبعدين هنبدا على الفوتوشوب. جهزوا نفسكم، اللي ما عندوش فوتوشوب يبدا يجيب فوتوشوب، واللي عنده فوتوشوب خليك جاهز. انا هشتغل على نسخه 2019، ولكن لو انت عندك نسخه قديمه تمام مفيش مشكله، هتقدر برضو تتعلم. اي نسخه 2018 17 سي اس 5 6 اي نسخه موجوده هتستفاد ان شاء الله. انا بجهز للكورس مره ثانيه، هيكون في حلقه فاضله بدوت، وبعدين نخش على الفوتوشوب. متشكر جدا ليكم، وعيشها تفاؤل. كان معاكم جمال سالم، في امان الله.